الإرادة الملكية والكلمة العلية من غيبون الملك العادل، غيبون الملك الطيب إلى شعبه ورعيته في أنحاء مملكة سيرة. بمزيد الفرح نعلمكم أننا أسسنا ضريبة عليكم لصالحكم، سميناها حصة الملك. كل محصول أو منتوج أو موسم أو عقار الملك إله منه النص، وكل من لا يدفع يؤخذ للشغل بالصخرة حتى يوفي حصة الملك. الإمضاء غيبون العادل خادم الشعب. عاش الملك، عاش الملك أعلى، عاش الملك أعلى أعلى، عاش الملك عاش الملك عاش الملك. ندفع حصة الملك بفرح الأطفال بالنفس الرضيع بكرم الشجر. ندفع حصة الملك بخجل السؤال وعتاب البنية ونغمة السفر. يا حضرة الآيب ضرايب عم ندفع قصة الملك لشو؟ مش ضروري تعرف. إيدي إيدي يا حضرة الآيب انحرت نفسي فكشت إيدي بيظهر إنك ما دفعتي. يا مولانا يطول عمرك أنت بذاتك جيت لعند الشهر الماضي دفعتوني يا زاد الخير. هيدي هلا مش ضريب، هيدي حصة الملك. اللي عنده موسم اللي عنده بيت الملك إله منه النص. نشكر الله أنا ما عندي إلا عنزي وكم دجاجي والملك شريك النص بالعنزي وبالكم دجاجي. عندي عنزي وخمس دجاجات يكرم الملك فوت وخدود ودجاجتين ونص ونص العنزي. لا مش هيك، نحنا منقدر حصة الملك ومناخد بقيمتها فلوس. فلوس فلوس ما عندي فلوس يا دلك يا زاد الخير من بدك تجيب فلوس. فإذا يلا مشي معنا اشلف لي صخرة حتى توفي. إذا خدتوني وسخرتوني منن بدي طلع مصروفي. يا جناب الآيب سامحك هيدي بكرمها موصوفي. لحدا منكن يفتح تمه بدي آخدها موقوفي. بدي ادفع بس مني يا بتدفعي يا بتمشي. اخدتك تستو طنجرتي انا ظابط مني عشي. فاذا خلوني شوف الملك بيصير بدك اذن خصوصي. هلا قلتوا انه الملك خادم الشعب، انا من هالشعب خدوني لعنده. طيب خدوها. يا جيراني بخاطركن لا تنسوني بخاطركن ضلوا بغيابي ضلوا عالدار على البوابي وزهور الدار وليلي بتكروا في واشتاقوا علي. يا زاد الخير رح نشتاق لك ليلي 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 رح نشتاق لك ليلي. بس يلا كل واحد على بيته. أخدوا زاد الخير أخدوا زاد الخير مثل العصفورة الوحيدة أخدوا زاد الخير. لأنه ما لقيوا عند شي ياخدوا. أخدوا زاد الخير أخدوا زاد الخير أخدوا زاد الخير.
خير؟ عندي عنز وكم دجاجة اجوا بدهم مصاري وما معي ولا بارة. بالأول بوسي إيد الملك. بسناها، قلن يصبروا علي شي يومين ثلاثة. واستأذني بالكلام. عن إذنك. استأذننا تكفي لك الخبرية وجابوني على الصخرة وأنا طلبت مقابلتك، بدي أتشكي لك برمولي إيدي فكشوا لي إياها. بكفي، فهمت فهمت، بيظهر أنت ما دفعتي. لا. وبتعرفي جزا اللي ما بيدفع؟ نعم، بيشتغل بالصخرة. وشو بتعرفي تشتغلي؟ بجلي بكنس بطبخ. يا عيني، من قلة الطباخين بهالدولة ولك شوشطي شوشطي. وبعمل اشياء كثيرة، بعرف مية كار، حياكي، غزل، خياطة، برقص، بغني، بمثل. شو بتعرفي تمثلي؟ نعم، أيتها الشمس، أيها الليل، وأنت يا بحار الصحراء ارتعدي فإن الأبطال. بكفي بكفي، هيئتك منك قليلة، تعرفي تغني كمان؟ نعم، رح سمعك وبتشوف. يا ملكنا يا ملكنا، لولا بتنزل، لولا بتنزل على ملكنا، تنزل وتشوف مملكة الليل، مملكة السهر، مملكة الهوى، مملكة القمر، كنت بترضى وبتباركنا وبتقول الحرسة يتركنا يا ملكنا. يا ملكنا. عن مملكة السهر بحكي لك يا ملكنا، عن مملكة السهر، نقعد على الصيحة نرفع حجر، ما فيها حراس ولا ضجة حراس، ما فيها حراس ولا ضجة حراس، تحرقها السماء وورق الشجر، مملكة السهر يا ملكنا، بتحرسها السماء وورق الشجر. وشو بقلك يا ملكنا عن مملكة الهوى، شو بقلك يا ملكنا عن مملكة الهوى، اللي بيعلق فيها ما إلو دوا، شو بقلك يا ملكنا عن مملكة الهوى، اللي بيعلق فيها ما إلو دوا، بتكون حاكم بتصير محكوم، بتكون ظالم بتصير مظلوم، صدقني يا ملكنا صدقني، بتكون حاكم الظالم بيرضى وبيرضى المظلوم، والحاكم عبابة يستعطف المحكوم. ما أعجب الهوى ومملكة الهوى، ما أعجب الهوى ومملكة الهوى، بتحركنا وبتشبكنا وعلى طول العمر يا ملكنا. لولا بتنزل، لولا بتنزل عم مالكنا، تنزل وتشوف مملكتنا.
في الليل مملكة السهر مملكة الهوى مملكة القمر كنت بترضى وبتباركنا وبتقول الحرس يتركنا يا ملكنا يا ملكنا. وبتقول الحرس يتركنا يا أيد اتركوا زاد الخير، بس قبل ما تتركوها شغلوها شوي بزق الحطب يا مولانا. يلا بكفي يا جاد الحكيم. نعم يا مولانا. إذا سألوك شو أهم شروط الملك اختصرهن بثلاث كلمات: العدل المحبة وراحة البال. عظيم، اختصرهم بكلمة واحدة: الضمير. بتعرف يا جاد حكمك صارت شايبة مثل دقنك، لك إلك 10 سنين لاحقني بالضمير ما كنت تجدد. غير شي مرة قول السهر الخمر، الضمير بتعب يا جاد.